السلام عليكم. كما كتشوفوا، سمحوا لي ما وريتكمش في المقادير في الاول، ما كيسب لي صورني. في المقادير درت كاس ديال الحليب، درت كاس لارو ديال الزيت، نص كاس السنيده، درت جوج خمارات حمرين، وحده بيضاء، ودرت نص حامضه والقشور ديالها كما كتشوفوا. الطحين على حسب الخليط كما كتشوفوا، نتوما كيجيو زوينين تبارك الله ما شاء الله. اللي بغى يصايب الوليدات كيبغيو يمشيو للمدرسه، كنصاوب لبناتي هكا كيبغيو في الصباح كيديو معاهم. بنتي راه كتضحك دابا كتصورني، ملي ما تكونش ما كيسولي يصورني. وغادي ندهنهم، هادو باقيين سخان، هادو مازال، هادو بردو. كدهنوا بال confiture، العسل، اي حاجة كانت عندكم. كدير بها الميسين هكا. الزواق تبقى اختيار ليكم، كل واحد وكي يزوقكم بداكشي اللي بغا. هانتوما صراحة كيجيو زوين مع الحامض، كيجيو زوينين. كنمشي على الطريقة كاملة تندهنهم. هانتوما راه طايبين، دايرة فيهم الشوكولاط، هذا كيبان لكم درت فيهم الشوكولاط، راكم عارفين الوليدات الصغار تيبغوا الشوكولاط. راه زهر، مرة كيصدقوا مرة ما يصدقوا. صافي ولفت الطريقة صراحة كيصدقوا مزيان باش يبردوا، باش ملي ندهنهم ماذا بالميسين ما يذوبش. عرفتوا اليوم الحال سخون عندنا. دخلوا اخوتي هذا ديروا لايكات، ما كتكتبوا لي التعليق وكتنساو اللايكات. داك الصبيع اللي داير هكا كليكوا عليه باش تطلع القناة، الله يسهل عليكم. وشكرا لكم قال لي متبعنا وقال لي يقول كلمة زوينة، الله يسهل عليكم. حنا راه ما كنديروا شي حاجة خايبة، راكم كتدخلوا القناة ديالي ما كنهضر بشي واحد، ما كندير شي حاجة خايبة، انا غير دايرة القناة باش نتعاون بها وصافي. راكم عارفين الوقت صعاب الصراحة، يد وحده كما تنقولوا ما كتصفقش. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، وشكرا لكم بزاف. قال لي متابعنا وقال لي ما متابعناش، ماشي مشكل. الانسان دير واحد المحتوى نقي وزوين ما كاين باس. ها كنبغيو نشاركو معكم داكشي اللي كنديرو صافي. واللي بغى شي طياب ولا بغى شي حاجة يدخل عندنا الخاص ومرحبا. اللي بغى شي بسطيله، شي دجاج، شي كسكسو، شي اي حاجة اللي بغاها راه حنا كنلوحو، دخلوا عندنا ومرحبا بكم. شحال تما كسي ابراهيم؟ 3 كيلو. 3 كيلو. ايوا حقاش غير امانه، حاجة مزيانه ما كاينش بزاف. هذا زوين هذا. شو البنات، هذا الجرطومه ديال المعدة، خديت واحد ليا واحد لفاطمة، اما جوج. هيا كرة. Voilà. كرة. حتى هي ما شوفي شوفي انزل 16 مليون. راه غالية غالية. وهذه الكرة راه صغيرة. صغيرة. وهذه راه صغيرة. راه غالية كبيرة كاع اصلا. زرني زلقت. شو داكشي فيها لداخل تاتا؟ هاي وحدة شد الكاميرا تنفروشي تما لي زوين ديك الشي. تما علموني ما حنايا ما عندناش اختي شحال شحال عندنا ما يدار. اش غنقول لكم؟ يلا حنا غنصايبو السليلو تاع رمضان. ها الزنجال والله الا مغسول ومحمر، غير ما منقي الصراحة. دابا كنقي فيه، ما كتبش نصايبو في رمضان، صايبت غير شوية عطيتو اللوسي داه وصافي، وكلشي كان باقي عندي كلشي. ها نتوما انا درت اللوز هنايا والطحين وكاوكاو، ودابا قلت غنقي زنجلان. انا صحابلي منقي صراحة، مشيت طحنت زنجلان صحابو منقي، وفي الاخر لحتو. قالت لي اختي لا راه ما منقيش، وانا نلوحو طحنتو لحتو محمر مغسول مزيناتو. وهذا باش الزيت هذا كنقي فيه، هذا نيت بحال هذاك. انا ما سولتش، لحقتو وطحنت، راه درتو في الميكا. ودابا غنقي زنجلان، ها هو مزيناتو، غادي نقية ونطحنو. هذا نطحنو وهذا نخليه، وغادي نخلطو هنايا. هنا راه دايرة كلشي، دايرة النافع، حبه حلاوة، دايرة شوية القرفه، باقي غير نخلط صافي. وما تنساوناش البنات، كلشي بنات وكلشي كاع اللي كيتفرج فينا، ما تنساوناش من لايكات لايكات لايكات، الله يسهل عليكم. وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تقنطوش، الله يرحم والدين.